هو انا عندي سؤال بجد. انا اول مره اتكلم في الموضوع ده. واحنا رايحين لحد فين؟ يعني احنا رايحين لحد فين بجد؟ لما ازازه زيت الزيتون دي الصغيره دي ازازه زيت 1205 1205 ده جميل جدا. 1205 95,000 والله العظيم رخيص. يعني 1206. ايه بقى بجد؟ هو ايه اللي فاضل؟ حضرتك يعني بتشتكي من انا الاسعار؟ ست ممنوعه من كل اي ما الغلابه دول يعملوا ايه؟ يروحوا يعملوا ايه؟ يعني اكل بميه. ده الفطار اللي هو الفطار مش لاقيين. سيبكم مني خالص. مش انا مش هو العيش والطعميه مش انا بتكلم لاقيين. في حاجه لاكجيريوس مش ده الجرجير والفجر مش لاقيين. لاقيين. الحاجات الناس عايشه ازاي؟ البصل اللي بقى اغلى من المانجا مش لاقيين. بتجيب حاجه ازاي؟ والله ما ليك حق يا لطاف اللي انت بتعمليه ده. وارحموا البشر. لا فعلا اوفر فعلا. اوفر فعلا. زيت زيتون وادي فود. طب ماشي احنا نكلم معاهم الحقيقه ورجعت تاني نكلمهم وانت تكلميهم وربنا يسهل الحال. خطا ان في حضرتك لسه جاي دلوقتي فاتوره تحس فيهم جت بالاسعار غلط اللي هي 1205 وتصورت انها لعبوه زيت واحده، وبالتالي هم رجعوا بعتوا لي الفاتوره الاساسيه اللي هي 1300 وشويه على عبوتين زيت. اذا الاسعار لسه ما بلتش، وبعتذر عن الخطا ده نتيجه خطا الفواتير. بس برضو انا مصره ان في غلو اسعار كبير على الناس، وربنا يكون في عونهم وعلينا كلنا ان شاء الله. لازم الامور تهدى شويه. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأستاذة لقاء الفنانة طلعت تقول إن إزازة الزيت ب 1205، فده غالي جدا وربنا يكون مع الشعب المصري. ورجعت في الفيديو الثاني قالت إن كان في غلط في السوبر ماركت، والسوبر ماركت بعت لها فاتورتين اتنين، والفاتورة الثانية بتقول إن هم كانوا إزازتين زيت. إزازتين زيت يعني ب 1205 يعني الإزازة بحوالي 700 جنيه. 700 جنيه دولت مرتب ناس في الشهر. أنتوا المفروض ما تتكلموش خالص عن الأسعار، لأن الناس بتنزف جوع، مش لاقيه تاكل اساسا. انت عندك بدايل، ممكن ما تجيبيش الزيت ده خالص، ممكن تجيب الطايفه اللي اقل منه، ممكن تروحي تجيبي حاجه اقل. عندك بدايل. لكن الناس التانية دي ما عندهاش بدايل خالص غير الفول والطعميه والعدس والجبنه القريش. الحاجات دي اسعارها عدت خالص. كيلو البصل بقى ب 30 جنيه وب 40 جنيه، يعني اغلى من المانجا. السكر مش لاقيينه. لو ضيف جالك دلوقتي البيت بقيتي تديله معلقه سكر، نص معلقه سكر، عشان ما فيش سكر. فحضرتك ما تتكلم، انت واللي زيك ما يتكلمش خالص على غلو الاسعار. مالكوش دعوه بالشعب المصري. الشعب المصري له ربنا سبحانه وتعالى. انتوا بتفجروا الحاجه اللي احنا واخدينها في قلبنا وساكتين. اما انت تطلعي تقولي كده، امال الناس التانية دي تقول ايه؟ ده مش لاقيين ياكلوا اساسا. الفطار بقوا يفطروا العصر عشان يوفروا وجبه. فحضرتك ما ينفعش اساسا ان انت تطلعي على السوشيال ميديا وتقولي كده دلوقتي. معلش بعد اذنك عشان معلومه ليكي، يعني الموظف بقى يصلي المغرب ويفتح باب البيت عشان يلم الزكاة. الموظف اللي بيقبض 3 و4 و5 وعنده طفلين، لان ما هيعمل بيهم ايه؟ 5000 دول ممكن يتحطوا تحت بند واحد، بند التعب. لان العلاج مولع نار، مش مولع بس، مولع نار. وفي نفس الوقت كمان مش لاقيينه، ولو لقيناه بندفع فيه فلوس كتير جدا اقل من قيمته. فحضرتك ما تتكلميش في الاسعار تاني رجاء، علشان الشعب بينزف جوع. سلام عليكم.